يابا حسين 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 بن فاطمة حسين. وأنا يشهد الحسين وداعة السيدة رقية الأعز من هواي، لا يشكل عندي أهمية هذا ولا غيره، وأقول ثق بالسيدة رقية، بس أمني على دعائك. أنا أسولف ويا السيدة رقية، أنت لا تسولف، أنت عندك لو تطي لو ما تطي. أنا وداعة بناتي الأعز علي من هواي، عندي ثقة بالسيدة رقية، تحيي وتميت، تحيي وتميت. عندي ثقة بالسيدة رقية تسوي اللي ما يسوي الكون. عندي ثقة بالسيدة رقية تسوي اللي ما يسوون الأنبياء. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.